مين مشاها هيدي؟ من العصر الحجري يعني؟ بالعصر الحجري كان في غصن شجرة، ما كان في شي تاني. شو معقولة انه كان آدم ناتع كرافات وبليزر وحواء كانت تتبرج وآدم لا لأنه مش من هواياته التبرج؟ وحواء هونيك نهار جاي وغصن شجرة شاكك بإجرة من ورا ومن بعدها درجوا الكعب العالي. يعني شو قصة هالكعب العالي؟ شو قصة هذا الشي العالي؟ ليه ما بتريحوا حالكم وبتريحوا إجريكم؟ مش عم بفهم أنا شو هيدا الشي اللي ولا ممكن إنه ينمشى فيه بالحياة الطبيعية. مين هيدي اللي ضرب عراسها وقررت تمشي ع قصبة، ع عمود؟ ليه بتحبوا تقاصصوا حالكم؟ مش فهمان أنا شو هالقصاص هيدا. وبتصير بدها تهديلك ايدك لتقدر تمشي، ويي اصحى اوقع دخيلك هديني. وخصوصي لما يكون في له شي نزلة او شي طلعة، إيه شوي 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 اصحى اصحى. بتصير كلها لاقي عليك ورح تقعد بحضنك عنتفة، ويي اوعى العمى بقلبك. ما هين القصة هي. تفضل انقبري شلح الكعب وامشي وشيليه من قاموسك هذا بقى، لشو الكعب؟ وهيدي إذا ما كانت بتخاف من المرتفعات كمان، في عندك كعوبة بيوصلوا ل 30 سنتي، إذا وقعت عنه مشكلة هيدي بتعور حالها. شو الله جابركم تلبسوا كعب، شو الله جابركم تلبسوا كعب. احتراماتنا.